ببيضه واحدة ونصف كاس ديال الحليب حضري معايا هاد الميني كيكات اللي كيجيو رائعين مع كويس اتاي، كيجيو يا سلام واقتصاديين ساهلين كيحضروا بسرعة. حضريهم لوليداتك كيجيو زوينين بزاف. عندي هنا بيضة، 3 المعالق ديال السكر سنيده، sachet ديال ال vanille كنخدمهم مزيان ونضيف نصف كاس ديال الحليب، 3 المعالق ديال الزيت كنخدمهم مزيان ونضيف كاس عامر ديال الدقيق ونصف معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات. كنخلط مزيان، كيكون الخليط عندي عاقد شوية. كنضيف له 2 معالق ديال الماء اللي كيكون غليان وكيكون هذا هو القوام. من بعد كنجيب المولات اللي كنكون دهناتهم بالزبده ورشاتهم بالدقيق ولا بالسميده اللي بغيتو صافي. وكندير التفاح اللي كنكون حكاتها، كنضيف لها كذلك sachet ديال ال vanille وقطرات ديال الحامض باش ما كيكحلش، كنضيفهم من الفوق. وكندير اللوز effilé ولا اللي بغيتو، مثلا الزبيب ولا صافي. وكتدخلوهم الفران على 170 درجه حتى كيطيبوا وكيتحمروا.